السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي إحسان التعليم جوهر الحياة. اليوم غنقدم لكم واحد الدرس اللي مهم بزاف اللي هو لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون، واللي كيخص تلاميذ تخصص ليكونومي اي جيستيون، واللي كتدرس في المستوى الثانوي في الجامعات وفي التكوين المهني. لو بلان اللي غنتبعوه باش غادي نشرحوا هذا الدرس ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. اول حاجه une introduction، شنو هي لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. ثانيا غنشوفوا شنو هما لي طابلو دي شارج انديريكت. ثالثا لي ميثود ديفالواسيون دي سورتي دو ستوك. رابعا شنو هو لو كو داشا، كيفاش كنحسبوه. خامسا لو كو دو برودكسيون. سادسا لو كو دو روفيان. سابعا لو ريزولتا اناليتيك. اي ثامنا لا ميثود دو كو بارسيال. اول حاجه غنعرفوا شنو هي لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. ملي كنشوفوا لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون كنلاحظوا بانها كتكون لنا من ثلاث كلمات مهمه: لا كونطابيليتي اناليتيك اي ديكسبلوطاسيون. شنو خصنا قبل ما نفسروا التعريف العام ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون غنحاولوا اننا نتخطاو كل كلمه ونعرفوا التعريف ديالها. أولا la comptabilité. La comptabilité, c'est une technique d'enregistrement de toutes les opérations réalisées par l'entreprise, les mouvements de flux, les dépenses et les recettes au cours d'une période déterminée. La comptabilité analytique قال هي واحد التقنية ديال أننا كنسجلوا فيها جميع العمليات اللي كديرها الشركة، وهاد العمليات كتضم les mouvements de flux. شنو هما les mouvements de flux؟ هما les mouvements des biens matériels et physiques، تحولات او لي زونطري اللي كتحصل عليهم اللي كديرهم الشركات ديال سواء كتبيع واحد لو بيان او كتشري واحد لو بيان، كدير ترانسفورماسيون ديال واحد لو بيان. لي موفمون دي كريونس اي ديت دي سيرفيس اي توت لي موفمون انترن اي اكسترن دو لونتربريز، سواء دي ديبونس او دي روسيت، سواء داكشي اللي غتخرج الشركه او داكشي اللي غتدخل الشركه، يعني جميع العمليات اللي كديرهم الشركه داخل مده معينه au cours d'une période déterminée. ثاني مو هو analytique. Analytique, c'est le verbe analyser. Analyser, c'est de faire une étude qui va permettre de dégager les éléments principaux d'un produit et matière afin d'avoir l'objectif attendu. قال لك اسيدي ان هاد لا كونطابيلتي اناليتيك هي واحد الدراسه اللي كتسمح لنا باش اننا نستخرجوا مجموعه ديال لي زيليمون اساسيين ديال واحد لو برودوي او الماتير، منتوج او ماده معينه اللي كتمكننا من الحصول على هدف معين، وهذا الهدف غالبا تيكون هو لو ريزولتا. يعني اننا كنديروا هاد الدراسه كناناليزيو وكنستخرجوا مجموعه من العمليات باش نشوفوا هاد لو برودوي او هاد لا ماتير واش محقق لنا ارباح او لا خساره. ثالث مو هو d'exploitation. Le mot exploitation, premièrement, il est lié à l'activité normale de l'entreprise, soit commerciale ou industrielle. يعني هي لاكتيفيتي العاديه اللي ديما هي اللي مركز عليها الشركه في الخدمه ديالها، سواء كتكون entreprise commerciale ou bien industrielle. Et deuxièmement, ça concerne des opérations à court terme. Des opérations à court terme يعني العمليات اللي كديرهم الشركه في مده تقل عن عام، à court terme. اذا قلنا ان لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون هي لا كونطابيلتي هي انها كتسجل جميع العمليات، جميع لي زونطري او لي سورتي اللي كديرهم لونتربريز في مده معينه. لو فيرب اناليزي هو كدير واحد الدراسه باش تستخرج لي زيليمون برينسيپو دان برودوي اي ماتير اللي في الغالب الاحيان كيكون الهدف ديالهم هو تعرف لو ريزولتا. اي ليكسبلوطاسيون هي سا كونسيرن لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز، يعني العمليه الاساسيه ديال الشركه اما كوميرسيال او اندستريال، واللي كتعلق باللي زيليمون لي ا كور تيرم. بهذا غادي نقدروا ندير واحد لا ديفينيسيون ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. La comptabilité analytique d'exploitation, c'est une technique qui consiste à enregistrer de façon permanente les résultats d'une étude d'un ensemble des caractéristiques des produits et matières liés à l'activité cyclique de l'entreprise à chaque moment. بمعنى
C'est une technique qui consiste à enregistrer de façon permanente. يعني هي واحد التقنية اللي كتمكننا من أننا نسجلو بصفة مستمرة جميع النتائج ديال هاد الدراسة les résultats d'une étude d'un ensemble des caractéristiques de produits. النتائج ديال الدراسة ديال مجموعة من نقولوا أن الوصفات أو المكونات ديال المنتوج أو المادة المعينة اللي كترتبط بالاكتيفيتي سيكليك. لاكتيفيتي سيكليك كترجع لو مو ديكسبلواتاسيون اللي هما ا كور تيرم، يعني لاكتيفيتي ا كور تيرم دو لونتربريز ا شاك مومون، واللي نقدروا نديروها في اي وقت. يعني الشركه ماشي بالضروره تسنى حتى لو ديبي د لاني عاد انها دير واحد لا كونطابيلتي اناليتيك، او تسنى حتى لا فون د لاني عاد انها دير واحد لا كونطابيلتي اناليتيك، وانما في اي لحظه كتدير هاد لا كونطابيلتي اناليتيك باش كتعرف هذاك لو برودوي اللي كتشري واش كتربح فيه ولا كتخسر فيه. Objectif de la comptabilité analytique. La comptabilité analytique d'exploitation est un système de traitement de données dont les objectifs essentiels sont les suivants. La comptabilité analytique d'exploitation هي نظام لمعالجة المعطيات والتي من أهدافه الأساسية التالية: permet de connaître les coûts des fonctions de l'entreprise. كيمكننا من أننا نتعرفوا على التكاليف ديال كل لي فونكسيون أو ديال جميع العمليات اللي داخلين وسط الشركه. هاد العمليات اما لا فونكسيون دابروفيزيونمون، يعني كنعرفوا لو كو دابروفيزيونمون تكاليف شراء ديال هاد لو برودوي. لا فونكسيون دو برودكسيون كتمكننا من اننا نتعرفوا على لو كو دو برودكسيون. اي لا فونكسيون دو ديستريبيسيون كتمكننا من اننا نتعرفوا على لو كو دو روفيان. ومن بعد كتعطينا لو ريزولطا اناليتيك، يعني ان هاد لا كونطابيلتي اناليتيك من الاهداف ديالها انك تتعرف على لو كو دو شاك ايتاب كي باس بار لو برودوي، يعني جميع المراحل اللي كيمر منها لو برودوي كتعرف شنو هما التكاليف اللي خسرتي عليه، سواء في الشراء او في الانتاج او في التوزيع. ثاني هدف هو ان ايفالوي لي زيليمون دو ستوك. ايفالوي لي زيليمون دو ستوك هي انك كتعرف لا فالور ولا كونتيتي ديال كل ستوك عندك في الشركه، سواء لو ستوك فينال او لو ستوك انيسيال. شحال كان عندنا ديال لو ستوك في العام اللي فات وشحال ولا عندنا ديال لو ستوك هذا العام. tenir une comptabilité matière بمعنى انه كدير لونغوجسترمون دي ديفيرون اوبيراسيون دو ماتيير بروميير، جميع العمليات اللي كدوز منهم لا ماتيير بروميير كدير ليها انت تسجيل ديالها، واللي كتمكنك باش تعرف لو ريزولطا ديالها. هاد التسجيل تيكون منذ دخول لا ماتيير بروميير للشركه حتى لا ترانسفورماسيون ديالها او لو ريفونت. هنا كتكون على حساب واش شركه كوميرسيال او لا اندستريال. الا كانت كوميرسيال كدير ليها depuis l'entrée jusqu'à le revente، او الا كانت اندستريال كدير depuis l'entrée jusqu'à la transformation et après le vente. رابع اوبجيكتيف عندنا اناليزي لا رونطابيليتي. اناليزي لا رونطابيليتي هي انك كتعرف هاد لا كونطابيلتي اناليتيك كتمكنك باش انك تعرف هذاك البرودوي ديالك واش بينيفيس او لا بيرت. لا كونطابيلتي اناليتيك هنا عندنا واحد لا نوطا بيني. لا كونطابيلتي اناليتيك est intéressée par la connaissance des coûts supportés par l'entreprise. C'est-à-dire la comptabilité analytique كتعلق باش اننا اولا كتهم اننا نتعرفوا على جميع التكاليف اللي على شارج دو لونتربريز اللي كتكون على حساب لونتربريز. كاركتيرستيك دي كو. اول حاجه قبل ما نتعرفوا على لي كاركتيرستيك دو كو غنعرفوا على شنو هي الديفينيسيون دو كو. Selon le Code général de la normalisation comptable, préconise la terminologie suivante. Un coût est une somme des charges relative à un élément défini au sein du réseau comptable. بمعنى أن le coût هي واحد المجموعة ديال التحملات أو ديال التكاليف المعينة أو التي تتعلق بان élément défini، يعني بشيء معين سواء produit en matière au sein d'un réseau comptable. Autrement dit, le coût est un ensemble des charges liées au produit. C'est une définition simple.
لو كو هو واحد المجموعه ديال لي شارج اللي كتعلق لينا بالبرودوي. شنو خسرنا على هذا البرودوي، شنو صرفنا عليه، جميع المصاريف اللي صرفنا على هذا البرودوي هو اللي كيعني لنا ان كو. Il existe deux méthodes de coût. عندنا جوج les méthodes de coût. La méthode des coûts complets et la méthode des coûts partiels. La méthode des coûts complets, ils sont constitués par la totalité des charges relatives à l'objet du calcul. La méthode des coûts complets هنا كتعلق لنا بجميع التكاليف اللي كنخسروها على واحد l'objet du calcul، سواء غتحسب سواء لو برودوي او لا ماتيير. جميع التكاليف اللي خسرتيها على داك البرودوي او ديك لا ماتيير كتدخلها في لو كو كومبلي. عكس ذلك la méthode de coût partiel. La méthode des coûts partiels, ce sont des coûts obtenus en n'incorporant qu'une partie des charges pertinentes en fonction du problème à traiter. يعني كتدخل غير جزء من هذوك لي شارج اللي خسرتي على داك لو برودوي واللي كتعلق بواحد المشكل معين. هاد la méthode de coût partiel, il existe deux grandes catégories de coûts partiels, هما le coût variable et le coût direct. هاد le coût variable et le coût direct غنتعرفوا عليهم ان شاء الله في حلقات اخرى. اللي غنقول لكم هو ان الشيء المهم اللي تركزوا عليه في هاد لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون هي لا ميثود دي كو كومبلي اللي هي اللي كنخدموا بها بزاف. هي لا ميثود دي كو كومبلي اللي كندخلوا ان جميع التكاليف اللي خسرناها على داك لو برودوي كندخلوها في لو كالكول. La hiérarchie des coûts. Dans le calcul des coûts, il doit respecter la réalité de processus de production de chaque entreprise. باش تحسب هاد لو كو خاصك تحترم لو بروسيس دو برودكسيون، يعني سيستم او المراحل الانتاج ديال كل شركه. وهنا غنتعرفوا على دو تيب دونتربريز اللي هما لونتربريز كوميرسيال اي لونتربريز اندستريال. غنبداو بلونتربريز كوميرسيال. الا كانت هاد لونتربريز كوميرسيال شنو هي لا هيرارشي دو كو اولا شنو هما الانواع ديال لو كو اللي غنقدروا نحسبوهم بالنسبه لهاد لي زونتربريز كوميرسيال. ملي كنهضروا على اون انتربريز كوميرسيال كنشوفوا بان هنا عندنا ابروفيزيونمون اي ديستريبيسيون. هاد ابروفيزيونمون و ديستريبيسيون كتعني بانه لونتربريز كوميرسيال عندها ان رول. لو رول ديالها هو انها كتشري المنتوج وكدير ليه اعاده البيع، يعني الشراء والبيع والتوزيع. بمعنى انه هنا ما كتكونش عندنا واحد لا ترانسفورماسيون دو ماتيير بروميير او لا كتنتج لينا دوطر برودوي. لا، بمجرد انها كتشري لو برودوي كدير ليه البيع. ولو كو لي كو اللي غنحسبو غيكونوا على هذا الشكل. اول كو غيكون عندنا هو لو كو داشا. لو كو داشا اللي كتعلق بلابروفيزيونمون. لو كو دو ريفيان هي اللي كيتعلق بلو ديستريبيسيون. و ابري تكون عندنا لو ريزولطا اناليتيك اللي كنشوفوا فيها واش حنا رابحين ولا خاسرين. دابا غنشوفوا لي زونتربريز اندستريال. لو سيكل ديكسبلوطاسيون اللي كيتريزومي كوم سوي. عندنا ابروفيزيونمون، ترانسفورماسيون اي ديستريبيسيون. شنو كتشوفوا هنايا؟ هنا زاد لينا واحد ليليمون اللي هو لا ترانسفورماسيون. لا ترانسفورماسيون يعني ملي هنا لونتربريز اندستريال بطبيعه الحال غتعرفوا شنو هي لونتربريز اندستريال. كتكون عندها كتشري واحد لا ماتيير بروميير كدير ليها لا ترانسفورماسيون كتزيد عليها دوطخ سواء برودوي فيني او لا ديزونكور او لا المهم شي حاجه بحال هكا باش انها كتعطينا واحد دوطخ برودوي. كتزيد عليها دوطخ ماتيير باش كتعطينا دوطخ برودوي. اذا هنا غيكون عندنا واحد اوتر اليمون اللي هو لا ترانسفورماسيون. في لي زونتربريز كوميرسيال شفنا جوست دو اليمون اللي هما لي زابروفيزيونمون و ديستريبيسيون. وهنا لي زونتربريز اندستريال كتزاد لينا لا ترانسفورماسيون. لا ترانسفورماسيون دونك لي كو اللي غنحسبوا غادي نحسبوا هذوك اللي شفنا في لي زونتربريز كوميرسيال، ولكن غيتزاد لينا واحد لو كو اللي هو تري امبورطون. ان شاء الله غادي نديروا لكم نشرح لكم في فيديو مقبل ايتاب باغ ايتاب. اذا لي كو اللي غيكونوا عندنا هما لو كو داشا. اول حاجه لو كو داشا اللي متعلق بلا بارتي دابروفيزيونمون.
لو كو دو برودكسيون اللي متعلق بلا بارتي دو ترانسفورماسيون دو ماتيير بروميير، لو كو دو ريفيان اللي متعلق لينا بلا ديستريبيسيون ديال داك لو برودوي فيني اللي حصلنا عليه في الاخير، ومن بعد كتجي عندنا لو ريزولتا اناليتيك اللي كتشوف لينا هذاك لو برودوي واش ربحنا فيه ولا خسرنا فيه. مشاهدي الاصدقاء، هنا غنكون وصلنا لنهايه هذه الحلقه او لهذا الفيديو. ان شاء الله في فيديو مقبل غتعرفوا على لو طابلو دو شارج انديريكت. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا جيم و سبسكرايب باش انكم توصلوا بالفيديوهات ان شاء الله من ننزلهم. شكرا لكم والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.